صباح النور البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. حبيت نوريكم الاجواء غائمه، البرد السقيح، الامطار. المهم كما راكم تلاحظوا، ومع هذا البرد اكيد لازم لنا وصفه للسعال وللبلغم. والوصفه اللي راها مؤخرا دايره ضجه في الفيسبوك، فهي وصفه بمكون واحد فقط، وانا جربتها شخصيا وكي نفعت معايا جبتها لكم. يلا نبلعوا الدق لانه البرد راح، ويلا نروحوا نديروا الوصفه نتاعنا. هنا جبتكم عندي فين دايره الخضر نتاعنا. المهم راح نحاول نرفد بصله الوزن تاعها متوسط، راح نديو. هذه هي الحبه تاع البصل تاعنا، راح نخليها بالقشر. هنا كيفاش راح نديروها؟ اول حاجه راح نشويوها، ولكن ما في الفرن ولا في حتى حاجه، نشويوها. اذا كان عندكم تخيبي هذاك الغاز الاسود ديروها فيه، انا ما راحش نديرها في البلانكار. واذا ما عندكمش ديروها في الكويزينير كيما اللي راح نديرها انا. فراح نروح نشويها كما كتشوفوني فريت في الحليب وراني شاويه الفلفل. راح نشويها ومن بعد يعني راح نطفو الفرن، راح نخليوها كيما راكم تشوفوا هكا. اولا راح تطلق لنا هذيك الرائحه، ولكن رائحه بسيطه. انا راح نحاول نوخر من هادو وراح نخليها تنشو. هنا راح نبقى نقلب فيها حتى اللي نحسوها انها كامل القشره الفوقانيه نشوات. ومن بعد راح نكملوا الوصفه. الوصفه عباره عن بصل فقط، راح نقدموه للاطفال. هنا الاطفال تقدموه للاطفال حتى ل7 شهور، ومن الافضل تحلوه بالعسل الطبيعي، عسل النحل اذا كان عندكم. اذا ما كانش متوفر فننصحكم ما تحليوه بحتى حاجه، فقط بعسل النحل، لانه النتيجه راح يعطي. بالنسبه انا راح نشويها وما راح نحكي لكم. بالنسبه للاطفال اللي من 7 شهور، اذا كان عندهم السعال حاد وبلغم في الصدر، يعني هذيك التخرخيشه في الصدر، فننصحكم تقدموها لها مرتين في اليوم، صباح وعشيه. والاطفال بعد السنه تقدموها حتى 3 مرات في النهار. راح نحاول نجيب واحد لوباس، راح نجيبو يعني هذا هكذا باش نخليها تنشوى مليح باش طيب لنا. وفي هذا الاثناء كما راكم تشوفوا دوك نيطوي انا الكويزينير. نخليها الان تنشوى، ما نطولش عليكم الفيديو، انا غير تنشوى راح نوريها لكم. هنا كما راكم تلاحظوا بعد ما راها طابت معايا، الجو شويه راه غايم البنات وراها سخونه سخونه. راح نحاول نحكمها ونقشرها وهي سخونه. نحتاجو هنا اذا ما كانش عندكم هذا تحتاجوا مولينكس ولا ميكسور ابغا، ولا حتى اللي نطحنوا بها التقليديه، يعني هذيك القديمه تاع اليد، حتى هي يمكن تفي بالغرض. تقدروا تجيبوها ترحيوا البصل وتبقاو ترحيوا وتضيفوا شويه تاع الماء. هي في حبه تاع البصل انا ضفت نص كاس نتاع الماء. نتوما تدريجيا تبقاو كيما متعودين نهرسوا الاشياء الاخرى، تبقاو تضيفوا قطرات نتاع الماء في نفس الوقت راكو ترحيو في هذيك الرحايه نتاع اليد. هنا انا راح نحاول نقطعها في الوسط هكذا باش ترحى معايا بسرعه، يعني ما راحش تاخذ وقت كبير كما راكم تشوفوا. وفي نفس الاثناء انا راني ننظفها. فهنا كما راكم تلاحظوا حاولت نصور معكم كل الخطوات باش هذه الوصفه تكون ناجحه معكم، لانه انا جربتها كان عندي سعال سبحان الله، يعني من المره الاولى بريت، وعلى هذيك حبيت نشاركها معكم. هذه الوصفه ضروري يكون عندكم عسل النحل، يعني راه ضروري، لانه ما تقدروش تستبدلوها بعسل العادي. وتقدموها تدريجيا يعني بملاعق للاطفال تاعكم. الطفل اذا كان يعني بعد 4 سنين 5 سنين تقدروا تقدموها لحتى 4 معالق في النهار. وكي تحلوها مليح بالعسل راح يتقبلها الطفل. واذا كان شخص كبير وواعي ديروا كميه قليله نتاع العسل، لانه كنتوا عارفين الحلاوه ماشي شرط بزاف، لانه حنا الكبار نتقبلوا هذاك الذوق المر ولا الحار تاع البصله. كما راكم تشوفوا هنا البصل الاحمر من الافضل تستعملوه هو، ماشي البصل الابيض، لكن ما تعرفوا انه الفيتامينات في البصل الاحمر هي ضعف الفيتامينات المتواجده في البصل الابيض. فكامل راكم تعرفوا الفيتامينات نتاع البصل هو راه ممتاز حتى للمناعه، للبرد، الانفلونزا، السعال، البلغم.
كامل انواع يعني المشاكل الصحيه، حتى انه ممتاز للفيروسات، يطرد كامل لي ميكروب، سواء حتى لي ميكروب نتاع الامعاء. ممتاز هو هاد الوصفه، فحاولوا تجربوها وان شاء الله راح تعطيكم نفس النتيجه اللي عطاتها لي. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما راني رحيت راح نحاول نصفيها ونستخلص فقط الماء نتاعها. فهنا بعد ما راني نصفيه، هنا من الاحسن راح نروح نجيب كاس ونصفي فيه، يعني هنا احسن. ومن بعد عاده نحتفظوا بها، حنا من الاحسن تحتفظوا بها في علبه زجاجيه باش ما تفقدش القيمه الغذائيه نتاعها، يعني القيمه تاع الفيتامينات ونتاع المعادن في هذه الوصفه. وكذلك كنضيفوا لها العسل، وانا راح نحتفظ بها في الثلاجه. انا بقات لي اكثر من اسبوع. هنا اذا كنتو مرض راح تستهلكوها يعني في حتى 3 ايام 4 ايام. وحتى اللي ما راهش مريض، بالنسبه للاطفال تاعكم تقدروا تعطوها لهم كحمايه من كل الميكروبات والفيروسات وحتى الانفلونزا والزكام والسعال وكامل هادو نقدروا نستافدوا منها. كما كتشوفوا البصل الاحمر صار لونه بنفسجي. هنا راح نضيفه وراح نحليه بالعسل. انا عندي عسل النحل تاع السدره، نتوما كل واحد يستعمل عسل النحل اللي راه متوفر عنده. وكما قلت لكم اذا ما كانش عندكم العسل النحل فتقدروا تشربوا يعني هذه الوصفه هكا، خاصه الكبار، ولكن الصغار ما ننصحكمش لانه انا راه بقيت لي كميه قليله تاع العسل راح نضيفها. ومن بعد يعني راح نزيد ان شاء الله نشري. هنا خلطوا مليح، وحتى قبل كل استعمال تعاودوا تخلطوه، لانه احيانا يكون كاين هذاك العسل يهبط لتحت في القاروره نتاعنا. ان شاء الله يا ربي هذه الوصفه تنال اعجابكم. واللي مازال ما درناش اشتراك يروح يدير لنا اشتراك، وما تنساوش تشاركوا الوصفه مع الاصدقاء نتاعكم والاحبه نتاعكم. وهنا ما عليا غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نخليكم مع تكملوا هذه الوصفه. مع السلامه.